السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو أي واحد بينا راح يشتري فاكهة أو خضروات أو أي سلعة من السلع، فنروح للبياع ونقول له وزني كيلو أو كيلوين مثلا، فالبياع يروح يجيب الميزان ويحط الشغلة اللي راح يوزنها بالميزان، ومن الجهة الثانية يحط كتلة مصنوعة من الحديد أو الأسطوانات المعدنية اللي راح يوزن بيها، أو حتى يستخدم الميزان أبو المؤشر أو الإلكتروني واللي هم مضبوط على نفس القيمة مال الكيلوغرام المعدني. الكيلو الستندر اللي كل الأوزان ترجع له. وهنا يجينا السؤال اللي يطرح نفسه، شلون أول واحد وزن الوزن نفسه، أو بمعنى أصح شلون الناس وزنوا أول كيلوغرام؟ أهلا بكم، أنا محمد. بس قبل ما نبدأ، إذا لسه جديد بالقناة لا تنسى تسوي سبسكرايب وتفعل الجرس حتى توصلك فيديوهاتنا أول بأول. بالبداية خلونا نوضح، أول كيلوغرام أو الأوزان بشكل عام ما طلعت هيك فجأة من العدم، يعني مو واحد قاعد فجأة من النوم وقال خل أقوم أسوي شيء اسمه الكيلوغرام. الكيلوغرام اللي احنا نسمع بيه بوقتنا الحالي هو نتيجة لمحاولات هواي من البشر دامت لآلاف السنين بدون مبالغة. خلونا نوضح، على مر العصور ومع احتياج الإنسان للمعاملات التجارية والمقايضات وتبادل السلع، كان لازم يصير نظام للناس حتى تقدر من خلاله يعرفون قيمة الشغلة اللي عندهم، وإلا المعاملات ما راح تصير بشكل سلس. يعني لو افترضنا واحد يريد يشتري موز وراح للمحل قال له أنا أريد موز هيك بس، أبو المحل راح يعطيه موز؟ لا، أبو المحل راح يسأله سؤال منطقي، تريد موز بشقد؟ ونفس الكلام على أي شغلة ثانية. ولو الموز يصير ينباع بالوحدات فأكو هواي شغلات ما يصير تنباع هيك. ولو افترضنا أبو المحل قبل يبيع بالمفرد، هل كل أهل المحلات لازم يسوون هيك؟ يعني كل واحد يبيع بالنظام اللي عجبه؟ زين، وبقية المحلات اللي يبيعون غير الفواكه شلون راح يتصرفون؟ الموضوع لو يبقى هيك راح تصير فوضوية وهوسة، والناس ما راح يعرفون لا يبيعون ولا يشترون. وبالتالي كان لازم تظهر وحدة ثابتة للأوزان والناس كلها تلتزم بيها. وعلى مود هيجي لو نظرنا نظرة للحضارات القديمة راح نشوف كل الحضارات تقريبا كان عندهم وحدات معينة يوزنون بيها. في الحضارات المصرية القديمة الأوزان كانت معروفة من أيام الممالك القديمة نفسها قبل عصر الأسرات، لكن في أوائل عصر الأسرات ظهرت وحدة للوزن اسمها الدبن، وهاي كانت عبارة عن قطعة من الحجر. الملك كان يطلبوا من النحاتين يسووها ويكتبون عليها اسمه، وبعدين تروح للتجار والبياعين ويسوون نسخة ثانية مثلها بالضبط، وهي هاي اللي كانت يوزنون بها البضائع في عمليات البيع والشراء. لكن من الشغلات الغريبة كل ملك كان يجي يسوي نسخة دبن جديدة لنفسه، وممكن تصير أثقل أو أخف شوية من قبل، والتجار طبعا كلهم ملزمين يغيرون الدبن القديم ويستخدمون دبن الملك الجديد، لأن المرجع الأساسي لكل الناس هي الدبن الأساسية اللي عند الملك، واللي لازم كل الناس تشتغل على أساسها. وعلى مدار سنين الأثريين اكتشفوا مجموعات متنوعة من الدبنات. اكتشفوا مثلا دبن لونه أحمر يرجع لعهد الأسرة العاشرة منقوش عليه اسم الملك خت السادس، وتم اكتشاف حجر بوزن 70 دبن يرجع لعصر الأسرة ال12، واللي موجودة لحد الآن في متحف المتروبين الموجود في أمريكا. وغير هذا تم اكتشاف لوحة حجرية اسمها لوحة القاهرة القانونية، ويعتقد أنها ترجع لسنة 1650 قبل الميلاد، ومكتوب بها أنه أكو فد واحد تنازل عن المنصب مالته الواحد ثاني مقابل إسقاط الديون العليا، واللي كانت قيمتها 60 دبن ذهبي. واللوحة هاي موجودة في متحف المصري لحد الآن. وطبعا بجانب الأوزان هاي كان يطلع بالمنحوتات مال المصريين القدامى صور للميزان وكانوا يوزنون به قلب الميت. لكن بالرغم من هذا ما تم اكتشاف عن أي ميزان حقيقي في الآثار ولا المقتنيات اللي تخص المصريين القدماء، وما كان معروف بالضبط هل كانوا يستخدمون نفس الميزان في عمليات البيع والشراء لو ميزان مختلف. ومن الحضارة المصرية ننتقل للحضارة الهندية، وتحديدا في منطقة اسمها وادي نهر السند. تم العثور على أقدم بقايا ميزان بالتاريخ، واللي كانت عبارة عن كفتين مثبتين بخيوط على حامل، ويرجع تاريخ الميزان هذا لسنة 2000 قبل الميلاد. وحتى بالصين تم اكتشاف بمقبرة من المقابر ميزان مصنوع من الخشب، وبجانبه كتلة معدنية مصنوعة من البرونز، وبيعتقد أنها كانت تستخدم كأثقال للميزان. والميزان نفسه يرجع لحقبة الأسرة شو. وأما في بلاد ما بين النهرين فتم اكتشاف مجموعة من الأوزان ترجع للحضارة الآشورية. الأوزان هاي كانت في غاية من الغرابة، كتل حجرية صغيرة على شكل أسد، وعددهم 16 قطعة، ومكتوب عليهم نقوش ترجمتها أنهم يستخدموها في الأوزان. بس الغريب كانت متفاوتين بالأوزان بنسب ثابتة، يعني أسد كبير وأسد ثاني وزنه نص وأسد ثالث وزنه ربع وهيج، يعني مثل اللي عندنا بالضبط، كيلو ونص كيلو وربع كيلو. ولو رحنا لجزيرة العرب، فالعرب قبل الإسلام كان عندهم وحدات قياس للأوزان والأحجام والأطوال. بعض الوحدات كانت عربية بحتة وهم اللي يبتكروها، ووحدات ثانية أخذوها من الشعوب اللي حواليهم. ولأن العرب كانوا كلهم أهل تجارة، فكان عندهم نوعين مهمين من الوحدات. أولهم وحدات الكيل مثل المد والصاع والقفيز وغيرهم،
وهاي كانت تستخدم بشكل أساسي للشغلات اللي بتتكيل مثل التمر والقمح والشعير والرز وهيجي. بس اكو وحدات ثانية للوزن مثل الدرهم والدينار والأقطية والرطل، وهذني كان يتم استخدامهن في القياس الشغلات اللي تتوزن مثل النحاس والذهب والفضة وغيرهم. والدرهم والدينار بالمناسبة هاي أسماء وحدات مو عملات، يعني دينار ذهب يعني شوية ذهب وزنه قليل. وبالنسبة لوحدات الكيل المد كان بيهم أصغر وحدة بيهم، يعني مثل واحد معتدل الطول ياخذ كبش بإيديه اثنيناتهن، والصاع كان أكبر من المد وبالتحديد 4 أمداد. وأما وحدات الوزن فكانت أصغر وحدة بيهم هي حبة الشعير، وال55 حبة شعير تصير درهم، وال10 دراهم 7 دنانير، وال128 درهم أو رطل واحد. وبالمناسبة الوحدات هاي ما زالت موجودة لحد الآن، وهي اللي نستخدمها لحد هسه بتحديد قيمة زكاة الفطر. من جزيرة العرب نطلع لأوروبا، وهناك نلقى على مر العصور ظهرت مجموعات متنوعة من الأوزان، وبالتحديد بريطانيا. في أواخر القرن ال15 تقريبا استخدم نظام مشابه للنظام اللي يستخدموه في شبه الجزيرة العربية، وهو مقياس وينشستر، واللي كان معتمد عليه وزن أو عدد معين من الحبوب أو البذور. وكانوا يستعملون شيء اسمه الكازارولا أو إناء اسمه بوشل، وهو هذا اللي كانوا يعيرون به الملح أو الرز. لكن بعد فترة هذا النظام اتطور وظهر وحدات اسمها نيونتس أو نظام الوحدات الإمبراطورية، واللي نسميها بوقتنا هذا بالنظام الإنجليزي. والنظام هذا أخذ شوية وحدات كانت موجودة عند الرومان، وأخذوا وحدات ثانية مستوحاة من أعضاء جسم الإنسان مثل البوصلة والقدم والياردة وغيرهم. وبالأوزان استخدموا الرطل أو الباوند، والرطل بالبداية كان عبارة عن 7000 حبة من حبوب طروادة، بس بعد هيك تحول الرطل قياسي وصار عبارة عن أسطوانة من البلاتين، وهي هاي اللي نقيس بها الرطل، وبعد ماكو أي ارتباط بالحبوب. ووراها الوحدات الإنجليزية هاي انتشرت بشكل واسع بكل الدول اللي بريطانيا كان لها نفوذ بيها. وعلى مود هيك الناس قبل بمصر كانوا يشتغلون بالنظام هذا بسبب الاحتلال البريطاني. ومن الطبيعي انك تسمع واحد يقول اريد رطل لحم او رطلين بوتيتا. قصة الكيلوغرام هاي اللي هي سؤال حلقة راح ينبني عليها على كل هذا الكلام. من بعد سنة 1799 ميلادي، وبالرغم من كل التطورات اللي صارت بالقياسات والموازين، إلا أنها كل منطقة كانت بعدها تشتغل بنظام منفصل عن المنطقة الثانية. وعلى مود هيجي وقتها قررت الأكاديمية الفرنسية تسوي نظام للقياس يكون سهل ويعتمد على القوة 10، واللي نعرف بعده باسم النظام المتري. النظام هذا ببساطة كان يشتغل على وحدات السنتيمتر، وقالوا السنتيمتر هذا لو يصير 10 نسميه ديسيمتر، والديسيمتر لو يصير 10 يعني 100 سنتي نسميه متر، والكيلو متر يصير عبارة عن متر. وأما الأوزان فابتكروا لها وحدات جديدة وسموها جرام، فخلوا 1 سنتيمتر مكعب من المي في درجة حرارة الغرفة. يعني لو جبنا مكعب مي أبعاده سنتي بسنتي بسنتي في درجة حرارة الغرفة ووزناه راح يطلع جرام. والكيلوغرام هو عبارة عن 1000 جرام. وأول كيلوغرام معدني سووه على الإطلاق عيروه بالطريقة هاي، جابوا 1000 سنتيمتر مكعب من المي وسووه قطعة معدنية بنفس الوزن. بس الموضوع ما وقف هنا، الباحثين قرروا انهم يربطون الكيلو بالثابت النظري اللي هو ثابت بلانك، وهاي معادلة حسابية تطلع لنا الأرقام بشكل دقيق، وهذا على مود يحافظون على قيمة الكيلوغرام على مدار السنين، وحتى ما يصير له أي تغييرات عبر الزمن. والنظام المتر هذا تحول وصار اسم النظام الدولي للوحدات، وتفوق على النظام الإنجليزي وصار هو النظام السائد في أغلب الدول. وصارت وحدة الكيلوغرام هي أهم وحدة قياس للوزن، وتتعير بعدها كل أجهزة الميزان المختلفة بكل أنواعها، سواء ميزان عادي أو إلكتروني، في رحلة طويلة امتدت إلى قرون من أول القدماء المصريين وحضارة وادي الرافدين. وها هي خلصنا، ولا تنسون زر اللايك والاشتراك حتى يوصلكم كل جديد. مع السلامة.